بالنسبة لي هي أكلة الإنقاذ السريع. النهارده هاقول لكم على تريكاتي في الملوخية المجمدة عشان تكون زي الملوخية الخضرا ويمكن أحسن كمان. أول حاجة الملوخية لازم تطلع من الفريزر على النار، دي خطوة مهمة جدًا. باقطعها مكعبات بالمنظر ده وهانزل الشوربة بالتدريج شوية صغيرين أوي. المضرب اليدوي كمان هيمنع وجود أي تكتلات في الملوخية وهي بتتعمل. في نفس الوقت طاسة على النار، معلقة كبيرة من السمنة البلدي، 3 مكعبات من الثوم المفروم أو 7 فصوص من الثوم المفروم، والأحلى طشة ملوخية هنزود معلقة صغيرة من الكمون ومعلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة. نرجع بقى للملوخية هنلاقيها فكت اهي وبقت جميلة جدا وقوامها مظبوط. هنزود مكعب مرقة خضار وربع معلقة بيكنج صودا. شايفين القوام بقى عامل ازاي؟ هنا بقى ننزل عليها بأحلى طشة، ونبدأ هنا بقى نشوف، شايفين ريحة وجمال قالب الشقة كلها. تحفة يا جماعة. وبس كده ننزل بشوي الملوخية ونستمتع بالريحة وطعم حكاية. يا رب تكون الوصفة عجبتكم. أشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة وبالهنا والشفا.